عنكبوت الأبواب الفخية هو نوع من العناكب الأرضية ينتمي إلى رتبة الميجالومورف، ويتميز بجسم قوي وبطن صلبة ذات سطح خشن ومسطح يساعده على الاندماج مع التربة. لونه غالبا بني أو ترابي، مما يمنحه تمويها طبيعيا، وأرجله قصيرة نسبيا وسميكة مقارنة بعناكب الشبكات. ومن أشهر أنواعه عنكبوت الساعة الرملية، الذي يمتلك قرصا دائريا في مؤخرة بطنه يشبه العملة القديمة أو الساعة الرملية، ويعد من الأنواع النادرة. تنتشر عناكب الأبواب الفخية في مناطق مختلفة من العالم، خاصة في البيئات الجافة وشبه الصحراوية، وتعد مثالا على تنوع الخلق ودقة التصميم في عالم العناكب.